تلقى رئيس الهيئة العليا للتجمع اليمني للإصلاح الأستاذ محمد عبد الله اليدومي اتصالا هاتفيا من دولة رئيس مجلس الوزراء الدكتور معين عبد الملك. وخلال الاتصال قدم رئيس الوزراء تهانيه وتبريكاته لقيادة وأعضاء وجماهير التجمع اليمني للإصلاح بمناسبة الذكرى 32 لتأسيس الحزب. من جانبه عبر رئيس الهيئة العليا للإصلاح عن شكره وتقديره لدولة رئيس الوزراء.